السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبابي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. حبابي حليمة الفيلالي، ال youtubers المغربية حليمة الفيلالي، وشكون اللي ما كيعرفش حليمة الفيلالي؟ الكل والتفاصيل. حبابي قبل ما نبداو الفيديو ديالنا ما تنساوليش like و partage واشتراك، فضلا منكم وليس امرا، باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. كما قلت لكم ال youtubers المغربية حليمة الفيلالي، هاد السيدة اللي من نهار اللي بانت في اليوتيوب حنا كنعرفوها انسانه متواضعة وانسانه حشوميه وانسانه اللي خلات بلاصتها نقيقيه الحمد لله، وعلمات الصغير وعلمات الكبير بالاعطاءات ديالها اللي الشهيوات ما شاء الله عندها. يعني الصراحة استفدنا كاملين وشهيواتها ما شاء الله زوينين. ولكن هاد السيدة كل شيء كيسبها هاد الايامات وكل شيء كيخرج يهضر فيها وتيقولوا لها حشومه عليك وهادو ماشي في عايلك وهذا الشيء هذا اللي درتي ماشي ديالك. ولكن حليمة الفيلالي مسكينه هي ما دارت حتى شي حاجة. شي ناس الله يهديهم مشاو داروا واحد الحساب الفيسبوك بالسميه ديال حليمة الفيلالي، وكانوا في الاول كيحطوا فيها التصاور ديال حليمة الفيلالي والشهيوات اللي كدير، ومن بعد ولاو كيحطوا جمعوا يعني بزاف ديال الناس، شي واحد العدد كبير ديال المشتركين، ومن بعد ولاو كيحطوا فيه شي حاجة اللي ماشي هي هذيك، شي حاجة ديال كيحرضوا الناس، يعني شي حاجة ديال العنف، شي حاجة ديال اللي ما لايقاش باش يشوفها المشاهد الكريم، ووصلوها الخبر. والمهم كما قلت لكم راه كيدخلوا عندها اليوتيوب وكيقولوا لها حشومه عليك، حنا كنعرفوك انت انسانه مزيانه وانسانه خلوقه، وكنتفاجئوا بهذا الشيء هذا اللي كتحطي في الفيسبوك. وخرجت حليمة الفيلالي وكتوضح كل شيء، قالت لهم ودي انا ما عندي لا حساب لا حتى شي حاجة، حساب واحد اللي عندي ديال الفيسبوك كنحط فيه غير شي حاجة ديال هكا ديال الطبخ الا صوبتو، وما كندخلوش بزاف، ما كنكونش مساليه. وهذاك الحساب راه ماشي ديالي، وانا غنتابعهم قضائيا، غنلتجئ بعدا للقضاء الالكتروني، وعاد ديك الساعة نتابعهم قضائيا. ما غنسمحش في حقي وما غنسمحش في السمعة ديالي اللي شوهوا ليا. وانا سنين وسنين وانا كنحتفظ على السمية ديالي وعلى السمعة ديالي باش تبقى مزيانه ونقيقيه. وكنقول لكم قالت لك من هذا المنبر هذا راه ما عندي حتى شي حساب بالسميه ديالي الا حساب واحد راكم عارفينه الرسمي ديالي، وكنحط فيه انا غير شي حاجة ديال الشهيوات، ما كنحط فيه حتى حاجة اخرى. وبهذا حبابي كنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.